سلام البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. في الفيديو تاع اليوم حبيت نعطي لكم الحويجات اللي شريتهم لوليدي pour la rentrée. هي بصح ما شريتوش بزاف حوايج، خدمة مع الغاشي ياكو على بالكم، وزيد قلت خلي نشيلو الحويجات اللي يحتاجهم في ال début، وبعد يرحمها ربي يزيدوا هذاك هو، يزيدوا يجيبوا les collections جدد ونزيد نشري له ان شاء الله. L'essentiel البنات، ما تنساوش ديروا لي j'aime و abonner. ونبداو بكيابي. كيابي bien sûr هي اللي فيها بزاف حوايج تاع الولاد ملاح وماشي غاليين بزاف، كيما هاد la petite veste جاية خفيفة خلاص، هي ما تدفيش، mais هادوك تاع النوم نسيت واش اسمهم. L'essentiel شوفوا la couleur تاعها هي مليحة، هنا برك في la photo تبان bizarre، mais هي la couleur تاعها جاية bleu nuit، جاية bien، فيها la capuche وماشي غالية بزاف، شريتها غير 200 الف، مليحة للوقت هذا. شريت له تاني هاد la veste من عند كيابي toujours، جاية style américain، هذوك style baseball، تهبل، عجبتني، même هو عجبته بزاف، وين عتلكم فيها زعما الستوت. هادي تاني ما كانتش غالية بزاف، دوك نحط لكم les prix البنات. كنت تشوفوا حكاية الدخلة هادي شفت على بالكم، شريت له واحد القش وتودر لي، ما عمبليش ما وين راح لي، عاودت على سعدي تعاود شريت له حوايج اخرين، خفت ما يظهروش حوايج هذوك اللي راحوا، يا اخي الحمد لله بعدا ظهروا بانوا وجبتهم له، نسيناهم في سمال تودرالي وما عمبليش ما وين خليتهم. L'essentiel تسماك شغل شريت له على مرتين، mais bon قلت معليش خليه يحتاجهم، ما قدرتش même pas نعاود نروح نبدلو ولا de toute façon. زدت لقيت هادي زدت عجبتني خير من اللي كان واش كان في بالي، زدت عاودت شريتها له وخلاص. جاية مليحة بزاف هادي، جاية قماشها مقطن من الداخل، parfaite الوقت هذا. وشريت له معاها هذا ال pull جاية blanc هذا تاني، لقيتو معاها بعد شغل la même collection مع الغاشي وتشنشيف هذاك و les tailles ما كانش، كي لقيتهم مت بالفرحه، قلت غير نزرب نشرين ونتهنى. L'essentiel هذا pull normal basique، هذا تاني ماشي غالي بزاف، قلت يلبسو مع هذيك la veste جايين assortie، نزيد له بونطالون وخلاص. وباه نكملوا le look شريت له هاد les baskets blanches، bien sûr ما لقيتش واش كنت حابة، alors شريت له هادو واش لقيت simple. وشوفوا كيفاه قلت نزيد له هكا شوية هادو les détails بال rouge باه ما يبقاش هكاك بيض simple وصامت. شوفوا كيفاه الاولى والثانية، قولوا لي est-ce que عجبتكم simple خير ولا كي درت لها la touche en rouge خير. انا de toute façon عجبتني هكا خير، هكا زيد تخرج له مليح مع حويجاتو، وزيد ماشي غالي بزاف، شريت له غير ب190. من ال magasin Rose et Bleu شريت له هاد البيجاما، هو اللي خيرها، جاية خفيفة شوية mais ب les manches وجاية من تحت بونطالون، مليحة للوقت هذا. شوفوا في ال magasin هذا عندهم واحد الحوايج يهبلوا، surtout تاع البنات، تكراج تخوف محقورين مساكن شوية، ما كانش واش تشري له، بينه سروال وتريكو خلاص. بصح تاع البنات عندهم واحد الحوايج يهبلوا يديو العقل. انا نروح نشري الولدين ولا نتفرج في الحوايج تاع البنات يعجبوني، وزيد ماشي خلاص غاليين. هذه البيجاما والله نسيت، normalement 100 ولا 120 ولا 150، والله نسيت، دوك نكتب لكم. المهم انا خيرت له هذا، هذه تاني بيجاما عجبتني بزاف، كيما الاخرى، وشوا هذه شوية خشينه على هذيك، ملاحة كي يبدل بيهم يلقاهم تاعو كامل صغارو عليه. هنايا راني نعطيلكم في la qualité تاع tissu، جاي en coton، واقف مليح حنين، ماشي كيما هادوك اللي يجيو خفاف كي الصفايه. Vraiment يعني والله في لبستها تهبل جاتو على الكيف. المهم اللي راهي intéressée، ال magasin هذا راهو جاي في الهبطه تاع 17 في ال nouvelle ville، بلاصتو معروفة يعني جاي مع الطريق. Donc اللي حابة تشري لوليداتها حوايج classe وماهمش دايرين بزاف و qualité تاعهم تهبل، et surtout le prix تاعهم abordable، تروح تشوف عندهم surtout البنات. عندهم حوايج يهبلوا. شوفوا لقيت له تاني هذا sortie de bain، كنت قداه وانا نحوس عليهم ما عدتش نلقى اللي قدو. هذا malgré que حبيت نديهولو شوية كبير عليه، mais هذا واش لقيت الاخر جبته له. من الداخل جاي كيما المنشفه، ومن برا جاي فيها هذوك les dessins. والحاجة اللي عجبتني فيه هي la capuche bien sûr، لا منشفة تاع الشعر لا والو، يلبسو هكا يخرج به على الكيف. وزيد ماهوش غالي خلاص، شريته ب140. شريت له ثاني هاد le pantalon تاع الجين، جاية la couleur تاعو foncé. انا ما نحبش هادوك les pantalons تاع الجين، هادوك اللي يجيو ملبزين ومقطعين وفيهم les couleurs هكا bizarres وكلش. هذا شوفوا راهو très très simple، هكا انا نحبلو حاجة simple. هاني كنت نحوس على le prix بصح نسيت، دوك نكتبه لكم هنايا. المهم هذا جاه شوية كبير، قلت خلي الشتات نخبيه له للعيد، لا ما لبسوش في la rentrée نخبيه له للعيد وخلاص، parce que بالسيف ما نلقالو هكا les pantalons كيما هاد style. شريت له تاني هاد l'ensemble، قلت يدير به sport. مليح، جاي خفيف شوية. انا ما نشتيش يدير sport بحوايج خشن بزاف يسخن فيهم. هذا il est parfait، جاي قماش تاعو على الكيف خفيف، وزيد فيه la capuche، فيه هادو الجيوب كيما راكم تشوفوا، و même la couleur عجبتني، وعجبتني تاني كي عاد بلا capuche، ومعاه le bas تاعو bas jogging normal simple resserré من تحت في الرجلين تاعو، وفيه لاستيك bien sûr في la taille، فيه هادو الجيوب، يعني والله مليحة qualité تاعو على الكيف. انا دايما نحب له هادو، ما نحبش هادوك تاع السيور ويتحلوا السير ويتو هكا بالطوات على الكيف. من ال magasin هذا ماتلو ولا موتلو ولا ما على بالي comment ça se prononce. المهم راهو في ياس مول. هادو هما اللي قلت لكم شريتهم له في الاول، ومن بعد بقى ماما نهزهم حتى وصلت للدار نضرب عليهم نلقاهم ما كانش معنا. زدت خرجنا وزدنا رحنا لبلايص اخرين et tout، ما كنتش على بالي même pas وين خليتهم. مزية اللي كي هدرنا مع تاع ياس مول شافوا بلي كاميرا ولقاوني بلي نسيتهم تما بعدا في centre commercial، وعيطوا لي جيت ديتهم. المهم شريت له هاد ال pull rouge style polo هكا simple، وشريت له معاه زعما هاد البونطالون. انا نشتي هادو اللي يجيو هكا بال la taille ب élastique باه ما يقلقوهش، ما نشتيش هادوك تاع القفله ويجيوهم صعاب مساكن مازال صغير. donc هادو très pratiques، جايين الى بلاستيك يحكموا له la taille تاعو مليح، وجاي من تحت ال simple تاني كيما قلت لكم ما نحبش انا هادوك اللي يجيو bizarres هكا. وشي هو هذا لقيتو resserré من تحت، انا ما عجبنيش، دوك نقصه له ونرجعه له سروال normal. انا ما نشتيش انا هادو السراول اللي يجيو هكا من تحت تاع ال jean. Pour le prix ها هو شريتو ب 300,000. اي ça va. المهم لقيت له والله ما نجي نلقى له السراول يصلحوا بالسيف، لما لا جاوه في العرض ما يجيوهش في الطول، ولا جاوه في الطول ما يجيوهش في العرض، catastrophe. وزيد ما نحبش بزاف les jeans في القراية، يجيوني ماهمش pratiques ماهمش à l'aise. Je préfère les bas jogging ولا هكا un pantalon يكون خفيف هكا ولا الاستيك يقدر يتحرك به. لقيت له تاني هاد le pantalon 280 شريتو، جاه سوا سوا جاه يهبل. Enfin لقيت له حاجة تصلح. Même la coupe تاعو جاي style pantalon classique، جاي بالطواط تاني من الفوق ب la taille، و la coupe تاعو تاني تهبل عجبتني، même هو جاتو على الكيف. ودركا نجوزو لال سي واي كيكي. ما شريتلوش تاني بزاف حوايج، عجبوني صبابط عندهم بصح les pointures ما كانوش كاينين بزاف. كي لقيت له هذا السروال déjà درت انجاز عظيم. La couleur تاعو bleu nuit، او هنا بك في الفيديو يا يبان شوية شهب، mais هو la couleur تاعو تهبل. Simple ب les poches، حنقول لكم ب les manches، ب les poches، وكيما هو تاني يشبه لهذاك اللي قبلو، pantalon classique مش خشين بزاف، خفيف. الخشان كانوا عنده، ليها حبيت له هكا حويجات شوية خفاف لهذا الوقت. Pour le prix ها هو 195. الحاجة المليحه في LC Waikiki c'est que la taille تاعهم ملاح، ماشي كيما Kiabi. Kiabi يلبسوا صغير، بصح LC Waikiki يلبسوا قد قد voire شوية كبير، ملاح. شريت له تاني هذا. شوفوا كيما راكم تشوفوا، شوفوا pour les garçons، كنت نقول لكم ما كانش le choix بزاف. J'aurais aimé نلقى له هكا في هادو les couleurs وهكا نشري له باه يبدل، mais ما كانش كاين. كاين غير noir، bleu nuit والزيتي، هذا واش كاين. Donc شريت له هذا. هذا خشين شويه، يلقاه دوكا كي يبرد الحال وكلش. هذا هو style اللي كنت نقول لكم عليه. انا دايما نشري له هكا يروح يقرا بهم à l'aise، ما يتعذب مع قفايل، ما يتعذب مع ceinture ات، ما والو. وزيد كي يقعد à l'aise، confortable. Pour le prix هذا 165 الف، malgré que شوية خشين على الاخر، mais bon هذاك رخيص. هذا تاني bleu nuit، هذا تاني جاي شوية خشين، هذا شوية différent. هذا عنده les poches هنا في les côtés كي الكامبا، ومن تحت تاني resserré. Pour tissu ها هو من برا جاي حنين بزاف، جاي يبان خشين بصح هو مليح والله مليح، ماشي خشين وماشي خفيف. هذا تاني شريته ب195. وشريت له هذا لولو، هذا تاع تقاشر حاشاكم، باه يلبسهم، فيهم بزاف même هادو qualité تاعهم تهبل، كنت شريته déjà من قبل ملاح. وهكا un paquet فيه 5 باه ما نزيدش نكسر راسي خلاص مع التقاشر، وقلت نزيد نشيلو برك un lot هكا فيه noir باه يزيد يخرج له مع صبابط الاخرين اللي عنده وخلاص. و les dessins هما différents، كل وحده زي ما ماشي كيف بعضهم. هادو كامل le lot complet ب95 الف. شريت له تاني toujours من عند LC Waikiki هاد les baskets خفاف على الكيف، confortables، noir gris. كنت حابة نجيب له هادوك اللي بلا سيور بصح ما لقيتش. الكبار مديرين لهم بالسيور، هو مازال ما يعرفش شوية يربط مليح السيور تاعو، mais bon normal. المهم هادو ب295، جبتو la pointure 34، هذاك هو جوها سوا سوا. من عند غريفة شريت له هاد les débardeurs يلبسهم دركا في البرد تحت les pulls تاعو باه يلمولو كيما نقولوها مسلانو. شريت له هاد les deux modèles، وهذا لقيت له le bas تاعو، donc هذاك تاع les dinosaures معاه le bas تاعو، دوك تشوفوه. Voilà ها هو le bas تاعو. J'aurais aimé نلقى في الموديل الاخر، كون انا زدت شريته له هكا. هادو ما يتباعوش مع بعضهم، انا برك لقيت له من ولقيت له من شريتهم له. وهذا شريته من عند واحد ال magasin London Shop ولا London Kids ولا نسيت كيف اسمه، او في Yas Mall في ال premier étage. Qualité تاعو rien à dire، تهبل تهبل. وهادو les pulls نسيت نعطيهم لكم، هادو شريتهم له من Kiabi، بصح شريتهم له العام اللي فات كيما خرج الشتا، شريتهم له شوية كبار قلت يلقاهم، وها هو c'est vrai لقاهم. شريتهم له occasion، شوفوا ب70 الف برك، ماشي خلاص غاليين. وزيد هو خيرهم وعجبوه، قلت خليه مسكين نشري له. خير هذا الموديل وخير هذا تاني، يهبل. Les couleurs تاعهم ملاح، مادام يلبس من تحت des couleurs unies وحوايج simples، donc من الفوقا normal كي يلبس حاجة هكا colorée ولا فيها les dessins، وزيد تحت الطابليه ما يبانوش يعني بزاف. المهم هذا تاني ب70 الف. دركا نجوزو للادوات. في الادوات شريت له الكتابات bien sûr، باينة لازم. الكتابات سقاموا لي 200,000، oui 200,000 قد قد. شريتهم له كامل، غير تاع تربيه مدنية هم نحاوها. شوفوا تاريخ وجغرافيا، نحاو الجغرافيا بصح راهي مع التاريخ، donc كتاب واحد normal. l'anglais كاين غير واحد، وهادو تاع النشاطات كيما العام اللي فات، تاع العربية وتاع الرياضيات. التربية الاسلامية مدايرين لهم كتاب وحده، والرياضيات ها هو باين. وزادوا لهم هذه تربيه علمية تاني عندها كتاب وحدها، وهذا تاع النشاطات. والفرنسي تاني كيما شفتوا عنده الكتاب ال normal تاع الدروس وتاع النشاطات تاع les activités. donc كامل كامل راهم 10 كتابات، يعني والله تقال عليهم ساكن. mais bon واش حنديرو، ربي ينجحهم وينجح وليداتكم كامل يا ربي، ويقدرهم ويقدرنا حنا تاني. شريتو تاني هاد le stylo، كيما راكم تشوفوا هادوك ال magique. دوكا راني قاعدة نشوف لقيت بلي طايرت له هادي، طارت له déjà هذيك الميمحه عاد ما يمحيش. قال لك السنة thème هذا تاع ال game تاع les jeux vidéo. alors خير هاد ال sac à dos la marque اكسين، mais شوية شوية ماشي qualité كيما تاع اللي شريتو العام الاول. تاع العام الاول والله مازال كيما راهو جديد. هذا شريته له برك قلت يبدل به، وكي زاد سخف على هادو الموديل هذا شريته له ماشي غالي بزاف 350، قلت يبدل به مع تاع العام الاول راهو مازال جديد. قلت لكم كيما راهو، خاطر ما تاع العام اللي فات شريته له qualité و qualité مليح بزاف، هاو بقالو يبدل بهذا وخلاص. الادوات الاخرين ما حبيتش خلاص نشيلو الكرارس والغلافات وهذوك كامل، قلت حتى يدخل وتعطيهم الشيخه تاعهم la liste exacte ونشريلو، خاطر ما كيما عام الاول شريت له بعد زاد عاودوا تبدلوا et tout، وقلت ما كان له. المهم شريت له هذيك الحافظة تاع الرسم كيما كنتو تشوفوها اللي باينة، قلت يحط فيها يخي ما يديو اوراق رسم البيضاء والاشغال وهذوك، نلمهم له كامل في هذه الحافظة باه ما يتوترولوش. شريت له تاني هذا المقلامه من قبل خلاص من la marque تكنو، عجبته، ومن بعد كي شاف هادي قال لك تخرج لي مع ال sac à dos. رحت زدت شريت له هادي على سعدي، malgré que والله عملو تاني شريت له تاعو مازالوا راهم جدد كيما راهم الحمد لله. انا ولدي ما يفسدش بصح يودر تاني الادوات. دوك نعطيلكم واحد l'astuce في الاخر تاع la vidéo، كيفاش باه ما يودروش حوايجهم، surtout الالوان. انا كنت الالوان ما يجي يخلص العام يبقاو له 4 ولا 5 maximum. المهم شوفوا هاد la gourde تاني مع la trousse جاية thème، وكاينه تاني la boîte à lunch، mais انا ما حبيتش نشريها له parce que ياكل في المطعم تاع l'école، donc ما عندها حتى معنى pour moi. هذه جربتها كنت خايفة تكون تسيح، mais الحمد لله دارت ما تسيحش. هذا تاني الكناش عجبو شريته له، les pages تاعو هكا يكتب فيه هكا وحده بك ماشي تاع القراية، يدير فيها to do list يتعند عليا. المهم شريت له هذه تاني la boîte ب17,000. كان عندي منهم بزاف، كاينه اللي مرسومه فيها المكياج، كاينه عندي وحده مرسومه فيها les tournevis. هذه زعما thème back to school مليحة والله، تلم على الكيف هذوك الطراطق هذوك الصغيرين، نلمهم له قلت نلمهم له هنايا ونخليها في الدار. هذه bien sûr ماشي تاع l'école تاع الدار. البنات لكن عجبتكم la vidéo bien sûr ما تنساوش ديروا لي j'aime و abonner باش هكا تشجعوني شوية. شريت له تاني هاد les marqueurs ولا واش اسمهم، هي des marqueurs تاع اللوحة البيضاء، فيهم بزاف les couleurs يهبلوا ملاح، كانوا عنده déjà من قبل ومن بعد اللي تودر واللي شاح، donc عاودت شريت له. وهنا كنت نعطيلكم في ال sac à dos تاعو parce que قبيلة ما بانش مليح، هو كبير يهز ça va معليش يهز، لا يهز bien مع الكتابات هادو مساكن بكل يا ربي. فيها 3 جيوب. هذا الكبير خلاص فيه هكا une petite partie منا اللي يحطوا فيها الحافظة ولا، وهادوك 3. شوفوا هو يبان شوية في la vidéo خفيف شوية، mais bon معليش، المهم يبدل به وخلاص. والحاجة اللي تعجبني c'est que هادوك les جيوب تاع الجناب بيحط فيهم la gourde. وهادو ستيلو تاني bien sûr الماجيك، هادو تقول ياكلهم ماكله نهار زوج يخلص، même هما يعني qualité شوية شوية، مازلت ما طحتش فيه وحايد ملاح. لكن عندكم des marques ملاح اكتبوا لي تعيشوا. ودركا نجيو l'astuce تاع les crayons de couleur باه ما يتودروش. شوفوا حكموا كاش حاجة مسله ولا كاش براخشين ولا طورنوفيس رقيق، سخنوهم مليح. بصح لازم يكونوا هاد الالوان هادو اللي ماهمش لوح، parce que اللوح يجيكم شوية صعيب. لازم هادو اللي يجيو كلي بلاستيك باه يتقدروا تنقبوهم facilement. Donc سخنوها ودخلوهم هكا بشوية، ومن بعد دخلوا فيهم الخيط. ها كيما انايا درت له même هذيك l'alphabet تاع les gourmettes هادوك، درت له فيها اسمه، و même المبره تاني نقبتها له هكا باه ما يتودرولوش. Surtout que شرا قالك نشيل الكبار اللي فيهم بزاف تاع 24. Donc هكا astuce هايلة يخدم بهم، كي يخلص يعاود يربطهم ويحطهم. L'essentiel البنات، هذه هي la vidéo تاع اليوم، ان شاء الله تكون عجبتكم. لا عجبتكم bien sûr ما تنساوش ديروا لي j'aime و abonner، و à la prochaine ان شاء الله. Bye bye.